أهلا بيكم مع فيلم جديد. بيبدأ الفيلم في شقة مقلوبة وما فيهاش حاجة في مكانها، المجلات على الأرض وعلب أكل فاضية وأزايز وسجاير في كل مكان. بعد كده بنشوف شخص قاعد في الأوضة قدام جهاز الكمبيوتر بتاعه، وكان بيبص لحاجة بتركيز كبير، وبنلاحظ صور ستات متعلقة على الحيطة. وهنا بنعرف إن الشخص ده عازب، وكان بيمسك بماوس الكمبيوتر والعرق بينزل من راسه على عينيه اللي كانت متعلقة بالشاشة، ودقات قلبه بتزيد. وبنعرف إنه كان بيتفرج على أفلام إباحية، وكان قاعد لوحده وبينظف نفسه بالمناديل الورق وبعدين بيرميها على الأرض، والظاهر كده إنه ما كانش يعرف يعني إيه نظافة. وبنشوفه بعد كده بيروح علشان ينام وبيطفي نور الأوضة. بعد كده بيسمع صوت حد بيخبط على الباب، وبيتوتر وبيفكر مين اللي ممكن يزوره في الوقت المتأخر ده، وبيسأل مين على الباب لكن محدش بيرد عليه، وبيضطر يقوم من سريره غصب عنه وبيلبس وبيروح علشان يشوف مين على الباب. ولما بيفتح الباب بيبص باستغراب، وده لأنه ما بيلاقيش حد على الباب، وبيسأل نفسه مين عمل كده. لكن فجأة بيشوف صندوق على الأرض، وتقريبا حد سابه في المكان ده وبعدها مشي. وعلى الرغم من غرابة الموقف بياخد الصندوق الغامض وبيرجع لأوضته وبيروح علشان يفتحه، وكان جواه مقص وورقة فيها صورة تفاحة. وبيمسك المقص وبيبصله وبيلاقيه مقص عادي. بعد كده بياخد الورقة وبيقص صورة التفاحة منها، وبعد ما بيخلص قص بيفضل يبص للتفاحة شوية. بعد كده بيسيبها جنب الصندوق وبيروح للمكتبة بتاعته وبياخد منها علبة كنز فاضية وبيشمها علشان يتأكد من إنها فاضية. بعد كده بيرجع يرميها بين الكتب مرة تانية، وبيدور في المكان حواليه على حاجة ياكلها، لكن ما كانش فيه حواليه غير زبالة وعلب فاضية. وكان الجوع بدأ يقرص معدته، وفجأة بيشوف التفاحة اللي قصها اتحولت من ورقة لتفاحة بجد. في البداية ما كانش مصدق عينيه، وبيفكر إن ده وهم بسبب الجوع اللي بيحس بيه. لكن لما بيمسكها بإيديه وبيمسحها في هدومه وبيسمع صوتها بين سنانه بيتأكد إنها مش وهم، وبيعرف إنها تفاحة حقيقية. بعد كده بيروح يبص في الصندوق مرة تانية، لكن ما كانش فيه حاجة تانية جوه الصندوق، وبيفكر إذا كان الموضوع ده حقيقة ولا خيال، وبيقول لنفسه إنه أكيد بيحلم. وبيسأل نفسه مرة تانية يا ترى مين اللي جاب الصندوق ده. بعد كده بيمسك المقص بإيديه وبيبصله مرة تانية علشان يتأكد منه، لكن بيلاقيه مقص عادي ومفيهوش أي حاجة غريبة، زيه زي أي مقص. وعلى الرغم من كده بيفكر يجربه مرة تانية علشان يتأكد منه، وبيدور على حاجة يقصها وبيشوف ورقة فيها فنجان قهوة وبيبتدي يقصه من الورقة. وكان بيعمل ده وهو متوتر وقلقان وخايف من النتيجة، وبيفضل ماسك الصورة في ايديه مستني انها تتحول وتكون حقيقة، لكن مفيش حاجة من ده بتحصل. وهنا بيفكر ان كل ده مجرد هلوسة. بعد كده بيبتسم وبيسخر من نفسه وبيرمي الورقة في الهوا، لكن بيسمع صوت ما كانش متوقع انه يسمعه، وبيبص وراه وبيشوف فنجان القهوة بيقع يتكسر على الأرض والقهوة بتندلق منه، وبيلمسها بإيديه وبيلاقيها سخنة تمام زي ما كانت في الصورة بالظبط، وبيدوقها بلسانه علشان يتأكد من إنها بجد مش خيال. والمرة دي بيبتسم بس ابتسامة سعادة بعد ما اتأكد إن المقص ده مقص سحري وإنه ممكن يحلله مشاكل كتير في حياته. وكانت المشكلة الأكبر في حياته واللي بتخليه يسهر طول الليل هي الستات. وهنا بيفكر في حل لمشكلته وبيروح ياخد صورة البنت من على الحيطة وابتدى يقصها، لكن للأسف بيقص راس البنت. وهنا بيتضايق لكن مش مهم، وده لأن فيه صور كتير لبنات أجمل. وكان بيبتسم نفس الابتسامة الغريبة وهو بيتخيل اللي ممكن يحصل. وهنا بنعرف إنه محتاج حد يشاركه في حياته، وكان شايف إن ده الحل. وعلى الرغم من المخاطر اللي ممكن تحصل كان مصمم إنه يكمل في التجربة، وبياخد الصورة على سريره علشان يقصها بحرص علشان ما تتقطعش منه، وبيركز قوي لحسن يقص منها إيد ولا رجل. وكان على وشه نفس الابتسامة لأنه هيقابل فتاة أحلامه. لكن فجأة وقبل ما يخلص بيرن جرس التليفون وبيشتت انتباهه، وبيبص للتليفون وفي اللحظة دي بيكون قص راس البنت بالمقص. وهنا بيقلق وبيفكر في اللي ممكن يحصل، وبيجري علشان يدور على حاجة يلزق بيها الصورة، وبيفضل يدور في وسط كراكيبه لحد ما بيلاقي أخيرا شريط لزق، وبيروح للسرير وفي طريقه بيدوس على القهوة المدلوقة على الأرض وبيتزحلق علشان يقع وبيتألم من الوقعة، وبيحاول يقف تاني وبيشوف وهو على الأرض رجل بنت فوق السرير، وفجأة بيقع عليه دم. ولما بيبص لفوق بيشوف البنت اللي قص صورتها بلحمها وشحمها وكمان دمها، وكانت واقفة قدامه والدم بينزل من راسها، وده طبعا لأن راسها ما كانتش موجودة وكانت مقطوعة.
وكان خايف طبعا لدرجة إنه كان هيموت في مكانه، خصوصا لما شاف راس البنت فوق السرير وبنفس الابتسامة اللي كانت في الصورة، لكن من غير حياة ولا نفس، وبيفضل متسمر في مكانه من شدة الخوف، وبيبص للبنت اللي دمها بقى في كل مكان. وهنا بينتهي الفيلم.